نخرج نخدم، حبيت نجاوب على quelques les mauvaises langues اللي عطاهم ربي للسان برك، للسان. نوميديا كي ديري الخير ما تصوريش معاه. لا لا، نتصور. علاه؟ parce que كي درت la première cagnotte وقلتوا لي ما تهضريش، اللي يدير خير يسكت. هذيك la cagnotte elle a servi في ارباع الوطن، الناس كاع تتبرع، الناس كاع عرفت واش كاين وقالت لازم نوقفوا، صح لازم نكونوا هنا. الانسان في حد ذاته عنده المعانده، خليها عندك على الحاجة المليحه، خليها عند جارك يشوفك تعاند يقول لازم نعاند انا تاني. les ولاية كاع نهضوا، كل واحد كل ولاية تتعاون في روحها، تكون une ولاية ما عاونتش واش تنوض تقول حنا ما عاوناش على ولاد بلاد، نوضوا حنا تاني نعاونوا، شمروا على يديكم، حنا هي نعاونوا خاوتنا. هاو التاثير الايجابي والتاثير المليح les gars. non، دير الخير وتصور معاه، عند ربي لحقه لحقه، علنيا ولا جهرا. mais كي ديرها جهرا، كي ديرها plutôt الناس تشوفها، الناس تعاندك، لان الناس راهي تعاندني واني نشوف انايا في ال retour. c'est pour ça راني ندير في les photos. non، انا jamais jamais ندير عفسه ونقول عليها. انا هكا شغل في l'entourage تاعي بكري واش كنت نقول لكم؟ mes bébés، ما تشوفوش les apparences، سقسوا عليا اللي يعرفوني يقول لكم شحال انا شغل ناس ملاح. دوكا صرات تاع الكوفيد كان لازم معاه وبعتوه لي نعاود نبوستيه. ديروا برك الخير وخلي خوك عندك على الخير. voilà، donc les mauvaises langues هادو اللي راهم يقولوا اللي يدير الخير يدير المولاه، والله غير قطرة خير ما تجيك من هاد العبد اللي commenter لك هكذا، قطرة خير باللسان الحلو برك ما يعطيهولكش هذاك الخير. يا حليلكم، لا يا حليلكم مع مولاكم. خلوني ن répondi، قلبي راهو معمر واني ميته بالعيا ونزيد نبلعها والله معاه وبعتوه لي نعاود نبوستيه. ديروا برك الخير وخلي خوك عندك على الخير. voilà، donc les mauvaises langues هادو اللي راهم يقولوا اللي يدير الخير يدير المولاه، والله غير قطرة خير ما تجيك من هاد العبد اللي commenter لك هكذا. التاثير les gars، ودير في بالك كل واحد يعاندك على الخير اللي راك ديرو راح تحسب لك حسنه encore plus لي. donc تصور معاه وبعث على حبيبتك je suis votre sœur، ابعثوا لي نحط انا في les stories ونطاقيكم ونقول لكم bravo. donc عند gens sont mauvais، ما حبوش، ils veulent pas accepter كيفاش هذيك المصفاره العريانه يخرج منها الخير. impossible. اللي يحب يدير الخير يديرو بينه وبين ربي، ما يروحش يقولوا للناس. parce que علاه؟ parce que تخباه، واحد ما يعرف الا صح درت الخير ولا لا. لا، بهذا الكلمة بس تخلي الواحد يشك، يقول لك ايه صح بالك يدير الخير ولا راني غلطه فيه. لا لا، la plupart اللي يقولوا لك هكا c'est que والله ما راهم يديروا في الخير، راهم يتخباو مور هذيك la phrase. يعياو même ينوضوا من الفراش يقول لك وانا واش دخلني فيهم، خليهم يموتوا. tu vois، لي على الحق، والله غير على الحق، خليهم يموتوا. علاش؟ شوف هكا ربي يمد لي هكا برك، روح دير الخير. كيما تقول ماما يا نوميديا بنتي روحي، كي نعيط لها نقول لها ماما سرقوني، ماما داروا لي، ماما كذا، تقول لي روحي يا بنتي ربي يخليك غابه والناس حطابه. معليش، الناس اللي تدي منك ماشي انت اللي تدي منهم. والله تخلوا حتى واحد يا mes bébés d'amour اللي يقول لكم هكا ديروا الخير وتصوروا معاه، خلوا حتى واحد يكومبليكسيكم، عند ربي لحقه. هاني parce que هذا وين قعدت باش تسمى باش شفت هذوك les mauvaises langues ولا تعرفوني ن répondi، ما كنتش برك قاعدة، sinon حق ربا وتسرسا انا لساني ذا طويل كيما نتوما برك. انا كنت ثلاثة كنت ندير الخير، ديروا كيما انا، ديروا ديروا وانا نعاود نبوستي. معليش شماثه تخلو تخسروا النية تاع العباد، والله ما تستحين تخسروا نيتو ديروا هكا يولي كيما نتوما. ما تولوش كيما هما mes bébés d'amour اللي تخبى من هذيك la phrase، والله غير خير ما تلقاه من عنده. دير وتصور وبعث ليه.